الخوت كي دايرين بخير، لاباس عليكم؟ اليوم موجد لكم الورقة ديال يوم الاربعاء 28/11/2018. الورقة ديال اليوم فيها 12 ماتش مدروسين مزيان الخوت. دابا غادي نقدم لكم ماتش. الماتش الاول هو ديال سانديجا مع اودرابول، نديرو ليه واحد finale في coté 91، cote ديالو 1423. الماتش الثاني هو ديال MK جون زانكا مع ويغري، نديرو ليه B في coté 1.58، cote ديالو 1425. الماتش الثالث هو ديال ديلفين مع خواياكيل، غادي نديرو ليه B في coté 1.55، cote ديالو 1427. الماتش الرابع هو ديال نجوم مع بيراميد الدوري المصري، غادي نديرو ليه deux finale في coté 1.50، cote ديالو 1420. الماتش الخامس هو ديال اتلتيكو مدريد مع موناكو، غادي نديرو ليه B في coté 1.50، cote ديالو 209. الماتش الاخر هو ديال سبورت بويز مع اونيفرسيتاريو الدوري البوليفي، غادي نديرو ليه B mi-temps في coté 2، cote ديالو 1532. الماتش الاخر هو ديال بروفيرسيلي مع بياسنزا الدوري الايطالي، غادي نديرو ليه B في coté 1.85، cote ديالو 1429. الماتش الاخر هو ديال نابولي مع كارفينا، غادي نديرو ليه B في coté 1.38، cote ديالو 212. الماتش الاخر هو ديال باريس سان جيرمان مع ليفربول، غادي نديرو ليه B deuxième mi-temps في coté 1.70، cote ديالو 213. الماتش الاخر هو ديال دورتموند مع كلوب بروج، غادي نديرو ليه B deuxième mi-temps في coté 1.70، ال cote ديالو 211. الماتش الاخر هو ديال اوكاس مع LDU كويتو، غادي نديرو ليه B في coté 1.65، cote ديالو 1439. ما تنساوش تابوناو معنا على la chaîne ديالنا الخوت، والرقم ديال الواتساب صحاب la mise كبير يدوزو يصيفطوا لي message اللي بغى ياخذ شي ورقة مرحبا.